السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معانا سورة من سور القرآن ألا وهي سورة الأنبياء. وسورة الأنبياء سورة مكية وموضوعها هو اسمها، فقد ذكر الله في هذه السورة 16 نبيا ذكر الله حقيقتهم فقال: وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. وذكر الله نصرته لهم فقال: ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. وذكر الله دعوتهم فقال: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وذكر الله مقامهم عنده فقال: وكانوا لنا عابدين. ويقول ابن مسعود رضي الله عنه: سورة بني إسرائيل والكهف ومريم وطه والأنبياء هن من العتاق الأول وهن من تلادي، أي من قديم ما نزل من القرآن ومما حفظ ابن مسعود رضي الله عنه. عندما يسمع الواحد منا سورة الأنبياء يظن أنها ستتحدث عن بطولاتهم وجهدهم ودعوتهم فقط، ولكنك ترى فيها احتياج الأنبياء لربهم وافتقارهم إليه، ترى فيها احتياجهم له سبحانه في كل شيء، في النصرة والتوفيق والفهم والشفاء والإنقاذ وإصلاح الحال ووهب الذرية. نعم، ذكرت هذه السورة أنهم كانوا خاشعين عابدين، فخصهم الله جل وعلا بالعطاء. قال الله عز وجل في بداية سورة الأنبياء: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. فقد جمعوا في غفلتهم عن الله بين لهو القلوب وانشغالها ولعب الأبدان وإعراضها. تأملوا أحبابي، قبل 1400 سنة قال الله عز وجل: اقترب للناس حسابهم، فكيف بحالنا اليوم؟ قال عمر: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أنفسكم قبل أن توزنوا، وتزينوا للعرض الأكبر على الله. أحبابي، الحساب يوم القيامة على مثاقيل الذر. قال الله في الأنبياء: وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. يقول لي أحد الشباب: آية في سورة الأنبياء كانت سببا في هدايتي. قلت: ما هي هذه الآية؟ قال: قول الله عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. يقول: مثقال حبة من خردل يأتي بها الله، كيف بذنوبي والكبائر التي عملتها؟ فأستغفر الله وأتوب إليه. يخبرنا الله في هذه الآية عن حكمه وعدله وقضائه يوم القيامة بالقسط بين عباده. حتى حبة الخردل التي هي أصغر ما تراه العيون لا تترك في يوم الحساب ولا تضيع. فالسعيد من ثقلت موازينه بالحسنات، فغير من حالك وزد في إيمانك وثقل ميزانك، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. قال الله عز وجل واصفا كتابه في سورة الأنبياء: وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. فقد وصف الله عز وجل كتابه بوصفين جليلين: كونه ذكرا يتذكر به العبد ربه ويتعرف على أسمائه وصفاته وأفعاله وأقواله وعظمته ونعمه جل وعلا، ويتذكر الحساب والجزاء وما أعده الله لأوليائه من النعيم وما أعده لأعدائه من الجحيم. وكونه مباركا أي كثير البركة والخيرات، فمن تعلمه وعمل به نال بركته في الدنيا والآخرة. قال بعض العلماء: انشغلنا بالقرآن فغمرتنا البركات والخيرات في الدنيا تصديقا لهذه الآية. تعلمنا سورة الأنبياء كيف يستجاب الدعاء، فبعد كل دعوة نبي فيها تجد أن الله عز وجل يقول: فاستجبنا له ووهبنا له ونجيناه. فما السبب في استجابة هذه الدعوات؟
جاء هذا السبب في آخر الآيات. قال الله عنهم: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. فإذا أصبت بكرب أو هم أو غم أو ابتلاء فاعرض نفسك على سورة الأنبياء فستجد قدوتك فيهم كيف ابتلوا وكيف نجاهم الله مما أصابهم، فاسلك سبيلهم ينجيك الله كما أنجاهم. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. رصيدك في السراء يفيدك في الضراء. مدح الله عز وجل أنبياءه في سورة الأنبياء بقوله: وكانوا لنا خاشعين. والخشوع هو ذل القلب وخضوعه وطمأنينته بسبب امتلائه من حب الله وتعظيمه وإجلاله جل وعلا. قال الله سبحانه وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. قال ابن مسعود: ليس بين إسلامنا وبين أن عاتبنا الله عز وجل بهذه الآية إلا 4 سنين. قال ابن القيم: وخشوع القلب هو أصل جميع الأخلاق المحمودة، فمن أراد أن يكون من الخاشعين فعليه أن يتعرف على رب العالمين. الإسلام هو دين الرحمة، رحمة في معاملاته، رحمة في عباداته، رحمة في شرائعه، رحمة في حدوده، رحمة حتى بغير البشر، رحمة بالحيوانات والطيور. الإسلام كله رحمة لأنه تنزيل من الرحمن الرحيم. بل قال الله عن نبينا صلى الله عليه وسلم في سورة الأنبياء: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. الله الرحمن يريد أن يرحمنا بهذا الدين، فارحم نفسك باستقامتك وتمسكك بدين الرحمة، وكن أنت رحمة للناس ورحمة لمن حولك لتنال بذلك رحمة الله. فقد قال صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. تحثنا سورة الأنبياء بأن نكون من العابدين. بل الهدف من إرسال الرسل وبعث الأنبياء هو عبادة الله وحده. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وأثنى الله فيها على عبادة الملائكة. ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون. ومدح الله فيها عبادة الأنبياء وكانوا لنا عابدين. ثم أمرنا الله أن نقتدي بهم في عباداتهم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: من أراد السعادة الأبدية فليلزم عتبة العبودية.